فيش واحد يدخل الجزائر بدون وثيقة تعريف، وثيقة هوية جزائرية. هذه اللي ما فهمهاش وزير الداخلية الفرنسي، عندما يوقف واحد عنده بطاقة وطنية أو عنده جواز سفر يقول لك الجزائري ما حبوش يقبلوه. لا، يستحيل واحد مش مقيم بطريقة ومش مسجل في القنصلية أنه يدخل دون laissez-passer. هذا هو الإشكال اللي موجود في حكاية l'OQTF وال laissez-passer. من وثائق السيادة، القنصل حر أنه يمد ولا ما يمدش laissez-passer. أولا من التسعينات، من الثمانينات، وكانت التعليمات تعطى للقناصلة وتقول له لازم الجزائري إذا قدمه لك يكون استنفذ كل الطعون، وإلا ما تعطيش laissez-passer، لأن أنت القنصل مهمته شيء حماية الجالية اللي موجودة في فرنسا، مش المهمة تاعو تسفير الجزائريين ولا يصبح عون ل la préfecture تاع فرنسا ولا الشرطة تاع فرنسا. مش مهمته، مهمته يدافع عن المواطن. هو كلف بالدفاع عن المواطن، ما كلفش باش يكون عون تاع ريطايو ولا واش اسمه وزير الداخلية الفرنسي، فرنسا روتايو، ما كلفوش باش يكون عون تاع روتايو.